الشغالة أنا يوم جيت أسافر وديتها عند صديقتها، قلت لها أجلسي عندها، مكلمتني قالت لي مدام متى ترجعين من السفر؟ شكلي بكلمها وأقولها تجيني الحين، مفروض أنا أروح أجيبها بس بقولها أنت تعالي. شغلي القرآن، أنا ناوية الحين أشغل القرآن. تكفون بنات، خلونا يد بيد، كل واحدة مكتئبة عادي ناكل علاجات اكتئاب، المرض مو عيب، خلونا سند البعض. في كثير يعانون، في كثير يبكون معاي، في كثير يحسون بإحساسي، في كثير يلامسون المشاعر اللي قاعدة تطلع. خلوا كل واحد قاعد ينسى همه مع الثاني، كل واحد يشوف مصيبته تهون عنده مصيبة غيره تهون عنده مصيبته. ما أقدر ما أبكي، قاعدة أقول لكم مشاعر من وسط قلبي، دموعي ذي ما تنزل إلا من داخلي، مو ضعف، مشاعر. بنات أنا ما بحب، أنا ما أبغى رجالة، مو لأني نسوية ولا أني لزبيان ولا أني وصخة، بس لأنهم قاعدين يشوهون معنى الحب، يشوهون كل شيء، ما يبغون يحبون بس ما يبغون يتزوجون. يا بنات ولا يحبون صدق، يعني يحبك ويناظر لغيرك، يحبك ويحب معاك يا عشرة، ما يملى عينهم إلا التراب. ما عاد أقدر أصدق ولا عاد أؤمن إن الحب صدق، لأنه اللي يحب يتزوج، ما يناظر عادات وتقاليد، يضحي في كل شيء. الرجل بس يبغى يتسلى، هذا اللي أنا اكتشفته. كل مرة كنت أصبر وأقول يحبني بيتزوجني، يحبني بيتزوجني، كل يوم أحبك بس ما بيتزوجك، بس ما بيصدمك. بنات ما أبي أحب أحد إن شاء الله، خلاص ما أبي، ولا أبي أهلي ولا أبي الناس. الزبدة، خلونا نحط إيدينا بإيدين بعض، خلونا نشغل صورة البقرة. أتمنى أيوة، أنا صرت ما عاد أطيق العيال صراحة، لا تلوموني، لأنهم هم قاعدين يسوون أفعال مو كويسة، قاعدين يقذفوني في البث، وقاعدين يتكلمون علي، وقاعدين يسوون أشياء مو كويسة، وقاعدين يستشرفون، وقاعدين معلش أنا ما صرت أحبهم، مو كويسين. يمكن الرجال كبار في السن وكذا كأنهم أبوي، وبتقولوا لي أنت ما أنت كفو أبو ما أدري شو، لا أنا كفو حبيبي. بس أبوي ما يستاهلني، فخلاص أبي عيال، بس أبو ريتال لأنه متزوج ولأنه في حال سبيله، أما العيال الباقيين ما أبيكم أبدا، أطلعوا كلكم، أطلعوا يا عيال، ما أبيكم، بث بنات أتفسخ أترقص، وأبو ريتال إذا شفتني أرقص أطلع من البث، ابلبس قصير واسوي اللي ابي. اي ولد عندي يطلع، ولا سولفت في الدوره وانتم كرامه، ولا سولفت باي شيء يطلعون العيال، ما لكم دخل، كيفي، حتى لو طقعت اطقع ولا شيء، البنات حنا عندنا زي بعض وحنا مثل بعض، البنات زي، ما لكم دخل، ما عدا ابي عيال خلاص. اوف، لا انتم كفو حب ولا انتم كفو زواج ولا انتم كفو شيء، بس عادات وتقاليد ومسخرة، بس فاضيين لي في التفاهات يا تافهين، خلاص بس جنس وقلة أدب وصاخة. الحرمة تفكر في قلبها ويفكر في استغفر الله مؤخرتها، خلاص
وانا بالجوف امشي بالشارع جاني اثنين قالوا انت مشاعر قحطاني، قلت لا انا الجني، انا ماني مشاعر انا جني، برا برا والله صدق برا خلاص. بنات اذا جوني عادي اتصور معاهم واتكلم معاهم واضمهم واسالف معهم، ماني لزبيان ولا اني نسوية بس مثل خواتي وهم خواتي، بس انتم وسخين. لو احد يفكر انك انت مثل اخوي بس انت وسخ، ما تفكر اني مثل اختك، انت وسخ تفكر بقلة الادب. ما تستاهلوننا ولا تستاهلون قلوبنا، خلاص الوحدة تتزوج وتتعب وتكرف خلاص يا شباب. انا ما راح اقول كل الشباب، البعض منهم، بس صارت الفئة كثيرة، صار التنمر كثير، صار القذف كثير. متأكدة البنات ما هم قاعدين يتنمرون، اللي قاعدين يتنمرون هم الشباب الوسخين، يستشرفون ويتنمرون يقولون انت يا كذا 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 كذا، ما يبغون الحرمة يكون لها كيانها، يكون لها يعني يكون لها وجودها، ما يبغون. ما في رجال يحب من قلب، ايه ما في، اللي يحبك يتزوجك، اللي ما يبي يتزوجك ما يحبك خلاص. اللي ما يبي يتزوجك ما يحبك. بنات خلونا ننام، يلا ناخذ قيلولة. اللي تطبخ تكمل طبخها، معليش آسفين نكدنا عليكي، واللي كانت تضحك اضحك زيادة. بنات فيني نوم، فيني نوم بس ما فيني نوم، بس أبي أنام. يلا بشغل قرآن. لسه المسابقة على يوم السبت إن شاء الله مثل ما قلت لكم. خلاص لا تجيبون اسمه، لا تجيبون اسمه، لا تعطونا أكبر من حجمه خلاص خلاص. ما في صدق، ما في والله العظيم ما في، قسما بيت الله، قسما بيت الله. صبرت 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 لين الصبر مل مني خلاص، صبرت. خلاص فهمتي اللي تقولين سلطان ما يبيك، خلاص اجيبين لي اسمه افهمي، خلاص فهمت، ادري انه ما يبيني خلاص. ممكن بلاش توجعين قلبي، احترمي مشاعري، خليني الوقت كفيل يخليني انسى. شكرا انك علمتيني والله يجزاك خير. فهمت بس عادي، اليوم ما يبيني بكرة يصير يبيني، ترى الحال ينقلب، فعشان كذا قفلوا على الموضوع تكرما. يلا نطلع بستان إن شاء الله بإذن الله، أبشري وأنا أحبكم.
راضي عن نفسك تكونين تسلية ولعبة عنده؟ لا والله، بس تعالي قولي لقلبي، ادعي لي ان الله ينزع الحب هذا من قلبي. مو راضية يا بعد روحي، مو راضي الله لا يذوقك اللي ذقته من حب ومن آمال ومن أحلام. عشت أحلام كثيرة، رسمت، فكرت في الضنة، تشرفت وافتخرت فيك كزوج، حلو تمثيلك. أنا داري أنك أنت أحد الأعداء، مسوي حساب جديد عشان تجلس تقول هالكلام، عشان تحس تخلي الناس يحسبون أني أنا أمثل. آمين. لا والله عادي، دموعي هذه ما نزلت أمس، مفروض كانت تنزل أمس، بس أمس مصدومة. ترى عادي، حتى أبويا ومنه بداية ما ابتعدت عنه ترى بكيت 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 كثير. بس الحمد لله، بعدها الحمد لله. وين نقابك؟ توني فرحانة لما شفتك تغيرتي للأحسن. أي نقاب؟ بكينا بكينا. تغديتي؟ لا ما أفطرت حتى، أكلت شوكولاتة بس. أمس شو صار؟ صدمك؟ قلت له يعني صار إنه أسئلة، يعني إنه كذا وكذا وكذا، بس إنه يا بنتي يمكن سلطان سحرك. لا لا ما سحرني ولا شيء. خلاص اجيبون اسمه بدون اسمه. صاير شي بينك وبين ريم اختك؟ أهلي قاموا يهددونها، مدري هاوشونها، يقولون لها قولي لها، وهي جت تقول لي وما سمعتها. قلت لها أنتي وش عليكي؟ بس فصار زي كذا. ميش أنا أحبك وحاسة فيك، الحمد لله أنك تروحي وتجي بعقلك رغم تعبك. أنا زوجي عايش بعالم ثاني ما هو معي. أنك تروحي وتجي بعقلك رغم تعبك. اي أيوة والله الحمد لله. اهلي جننوا، شفتوا عقلي كذا نصين، نص طار من اهلي ونص طار من الحب لما حبيت. السوسات فوفة وأسومة، ما ادري والله. طيب انتي قلتي منك ما تبين تتزوجين الا بس يعني اما بيتزوج بس اللي احبه. أتمنى أكون أختك مشاعل، أنا محرومة من الأخت، كان نفسي أجرب هالشعور. أنت وينك في الرياض؟ حياك الله، بقابلك مشاعل. بمجرد ما عرفتي إنه يشرب خلاص طلعي من قلبك. الله يعوضك خير وأسعد تغيير حياتك وعوض. الله قريب، أهلك يحبونك ومنك الأحسن، مو معقول إن أهل ضدك. أم شوشو صح كلامك، مو معقول، بس في اشياء تصير ما هي بالمعقول، تجنن العقول. الله والله ما طلعت شاعرة من فراغ، اهني نفسي ما شاء الله. الكلام اللي من القلب يوصل للقلب. ان شاء الله انك فهمتي يا ام شوشو. ما
مع احترامي لك أختي مشاعر، وأتمنى تتقبلين كلامي بصدر رحب. الشباب لا يمكن يتزوجون بنت تطلع مع شباب، مو مشكلة. وصل لي الكلام، كلهم رجاجيل يتعرفون، وأنا لا ممكن أتزوج مع رجال يطلع مع بنات. إذا هو شايف إني أنا طلعت مع يعني طلعت مع غيري، أنا بعد أشوف. مو هو أي واحد بشكل عام أتكلم. يا رب فهمت، إن شاء الله فهمت. يا رب يا رب يا مخي فهمت. ما حد يتقبل يرتبط بوحدة عايشة نفس حياتك للصراحة. يوم انها صغيرة تركوها عاشت تبهدلت تحطمت تألمت، ملك لها ابوها عمرها 16 سنة. صح، شكرا شكرا للصراحة. ابوي ما شالني اول، ليش اشيله الحين؟ ما ابي اشيل احد. تستهبلين، ما في شيء طالع. تعالي انتي بنت انتي. مو بنت انتي. ابوك بالذات لا تشيلينه. ما بيشي لحد، ناكر العشرة ما أحتاجه. إيش برجك الحوت؟ ابدي بنفسك واصطحي نفسك بنفسك، لا ترمين أخطائك على الغير أو المرض. أبوك قبل قال بثة إنه كان يسافر ويروح المراقص، صحيح ولا لا؟ هو كلام اللي يقوله عن نفسه أكيد صح. باين أبوها ما عليه من أحد، بايع الدنيا. مشكلتك عايشة بالماضي وتضيعين الحاضر ومستقبل. كل كلامك عن أهلك وإيش سووا فيك قبل، خلاص ودي أعيش الحاضر. بس أنا متأثرة، أنا موجوعة، ما أدري متى أعيش الحاضر. كيف أعيش الحاضر وما زال الماضي قاعد يلاحقني؟ يعني أنت تقولين أهلك، طب أهلي قاعدين يلحقوني يرسلون رسائل، وش يبون؟ يعني وش يبون مني؟ خلاص انسوني. خواتك اثنين ورا ما تركهم هم صغار لانهم تزوجوا. ايش مستقبلك؟ ابوك ما جاك قال بيجيك. لا تأثرين، الماضي من اعداد موت، يعني ما راح يرجع الماضي. مقدر صعب وكلها تأثر. صيري أختي تكفين، والله بكون أنا وياك بخير. حب تزوجي وارتاحي من هذه الدنيا. طيب اسمي أعطيني السر، كيف جاك لك هالبيت؟ أنت من النوع اللي قاعدة تفكرين في البيت، شكلك حاستني على ذا البيت. حتى زوجة تعيش اللي على قلبك. طيب انت قاعد مشان تبهير وكلامك يثر. اوكي لا تضحكين، فقط ابتسمي. وبالتالي طول عمرك التعليقات اللي فيها تحريض اكرش مشاعر اختي تزوجت عن حب ومبسوطة، لا تسمعين كلامهم. بس اختك حبيبها جاء خطبها، انا اروح اخطب حبيبي؟ ما يبي يخطب خلاص، يعني ما يبي يتزوج، مو بيخطب، ما يبي يتزوج خلاص. آمين، الله يسعدكم ويسعد الجميع إن شاء الله. شكرا.
هذا اللي يشرب هذا اللي قبله اللي حبيته قبله بتقولون لي كم مرة حبيتي. هو صراحة كل حياتي كانت إعجاب وخرابيط وكذا أدور أحد أحبه يعني كذا أحس إني فاضية. بس أنا حبيت اثنين يعني واحد كان عتيبي وهذا كان ثاني، بس الثاني هو اللي بقى بمخي يعني أكثر يعني تعب نفسيتي أكثر. الأول يعني حسيت إنه احتواني وعطاني حنان عشان كذا تعويض. أيوة فالأول هو اللي كان يشرب، الثاني ما يشرب، الثاني كويس. فأنتم شكلكم خلطتوا الأمور ببعض. إيش أبي فيه إذا ما يبي زواج؟ هذا هو أنا عشان كذا، مع إني يعني ما زلت أحبه بس ما راح يتزوج خلاص، ما أدري وش أسوي والله. أنا قبل شوي كذا في الشارع أحس إني ضايعة بنات. خلونا منه، ما أبي أفكر في، أحس من داخل كذا في شعور ضايع، أحس أهلي وأمي وأبوي وكل شيء، أحس إني أحبه مرة، لأنه نتناقر واجد مرة واجد. أدري إن ألف غيره يتمناني بس أنا ما أشوف الألف اللي أنا أبيهم، إني أنا أبيهم يعني الألف ثاني ما أشوف إني أنا أبغاهم. اللي يحبك ويتزوجك بس هو ما هو جاد معك، هو أصغر مني ويبغى يعيش حياته من حقه، ما يبي يتزوج الحين. عذرا يكون ما حنا قادرين نتفاهم، في مشاكل واجد، نتهاوش على أتفاه الأشياء أو مدري والله مدري وش عذرا مدري، بس إنه زبدة إنه هو كويس، الله يستر عليه خلاص قفلوا عن الموضوع. هو أنا اللي ضيع عمرك وضيعك، بكرة يتخلى عنك. اي والله الحب ممكن يجي لي اقوى منه. الحمد لله على كل حال، الله يعوضنا الاحسن. والله يجبر قلبي وقلب كل واحد يتالم. انا ما ادري وش بداخل الانسان، ما اقدر اقول كذاب او شيء، كل انسان له ظروفه ووضعه وحياته وهو ايش رغبته في الزوجة خلاص. بس أنا ما أقدر قلبي تعب، يا أمني أتزوج وكذا، لأنه خلاص يوم بحب أفكر أرتبط عشان أجيب منه وأستقر ويصير خلاص يصير حب، بس إنه انتهى بالزواج وأجيب عيال وأعيش حياتي مع شخص أنا مرتاحة معه، شايفة إنه أب كويس، شايفة إنه زي كذا عرفته. بس آمين يا رب، الله يجبر بخاطرك وبخاطري وبخاطر كل من دعالي يا رب. شكراً.